بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم إن شاء الله on va commencer les premiers cours en chauffage, ventilation et climatisation, heating, ventilation and air conditioning. وإن شاء الله هاد les cours seront désignés principalement les étudiants اللي يلاه بادين soit leur projet de fin d'études en climatisation et ventilation, soit pour les techniciens spécialisés en génie climatique et thermique industrielle, ou là pour les étudiants en licence en génie énergétique. Donc on va commencer par le module climatisation et principalement par les normes. Et quand on dit normes en climatisation, donc on parle précisément de la norme HRI. دونك قبل ما نهضروا على لاشغاي ونعرفوا شنو لي زيليمون اللي غنحتاجو منها، خصنا نعرفوا بلي لاشغاي هي واحد لاسوسياسيون امريكان اللي تتخدم على لا بارتي ريفريجيراسيون، كونديسيونمون دير اي شوفاج اي ميم حتى لا بارتي فروid. Donc le premier élément avec lequel on va travailler c'est HRI Fundamentals 2013. هاد ليليمون هذا انا بالنسبه لي انا كبدايه زعما ديال في الدومين ديال لا كليماتيزاسيون اي تري انتريسون. علاش؟ ماشي باش تعرفوا كامل، باش تعرف شنو فيه، حيت داكشي كيجي من بعد بشويه بشويه selon votre besoin. ولكن لا شوز لا بلوز امبورطونت هي هاد لي موديول برينسيپو. دونك ملي تنهضروا على لي موديول دو باز في لو دومين غتلقى بلي لي فيرسيون كاملين ديال لاشخاي واخا تيتبدلوا هاد لي موديول تيبقاو هما. دونك هادوك لي موديول اللي قريتي نتا شنو علاش خاصك تفوكاليزا بالضبط الا بغيتي تافونسي في لو كونديسيونمون دير. خاصك تركز على لا بسيكوميتري. دونك ملي كنقولوا لا بسيكوميتري ديجا عندك عليها دي نوسيون بيان سور اللي جيتي بها، وخاصك تكون فريمون شادها مزيان، عارفها مزيان كيف ما ضابطها. عندك لا تيرموديناميك اللي سيكل دو ريفريجيراسيون اي لا تيرموديناميك، وعندك لا ميكانيك دي فلويد، لو ترانسفير تيرميك. وهنا ثاني لو ترانسفير تيرميك هنا كيهضروا على لا ميكانيك دي فلويد في بيفازي. وكاين لو ترانسفير دو ماس، هاد لو ترانسفير دو ماس اللي فريمون حتى هو واحد لو موديول تري انتريسون. ملي كنشوفو ملي كنهضروا على لا كوندونساسيون باغ اكزومبل، راه الا كنتي كتفهم، الا كان الاتيديون تيفهم فريمون شنو معنيت لو ترانسفير دو ماس، تيسهل عليه يفهم لو فينومين دو كوندونساسيون ويفهم بليزيور فينومين اللي ديجا تيكونوا في لو ترانسفير دو شالور، حيت بيسكو تنهضروا على ان فلويد. وهذا لو ترانسفير دو ماتيير، لو ترانسفير دو ماس ما تيتكررش بزاف فريمون، ما كنلقاهش بزاف هنا. Fundamentals of control, donc les contrôles, c'est-à-dire هنا كنهضروا على le contrôle par exemple de la température, le contrôle de l'hygromètre. La climatisation شنو هي؟ La climatisation c'est la régulation de la température et l'humidité. ماشي غير la température. donc كنهضروا على le contrôle de température et contrôle d'humidité في le milieu ambiant. Et par la suite, il y a plusieurs systèmes qui ont le contrôle ديالهم. Donc, mais quand on a un système, par exemple, un système hydraulique, on a le contrôle de la pression, le contrôle de débit. Mais quand on a le système aérolique, c'est la même chose, circuit aérolique, contrôle de pression, contrôle de débit. وما حدك انت تزيد في لي سيستيم وتتعرف لي سيستيم، كاين عندك بليزيور ريغولاسيون، ديزون نخلوها في ريغولاسيون لا اسيرفيسمون. وهنا ساوند اند فيبريشن. دونك ملي تنهضروا حتى هنا ملي تنهضروا على ان ماتيريال ان ايكيبمون، دونك تنهضروا على جوج لي نوسيون اللي كنعرفوهم كاملين. كنهضروا على لا بريسيون سونور وكنهضروا على لا بويسونس سونور. دونك كاين جوج ديال لي نوسيون اللي خصك تعرفهم. او موان خصك تكون عارف هاد لي دو نوسيون، حيت كتخدم فيهم سوا في لي فيش تكنيك باغ اكزومبل ديال لي زيكيبمون، سوا تخدم فيهم في دي زون سبيسيال. كنهضروا باغ اكزومبل على دي زون سينما، كنهضروا على لي بيبليوتيك، كنهضروا على لي
صال لي تياتر لي زونفيتياتر. دونك هادو تحتاج فيهم تحتاج تكون فاهم بيان سور تكون فاهم هاد لي نوسيون دو فيبراسيون اي لي نوسيون دو نيفو سونور. وما غاديش نمشي المهم ما غنمشيش بعيد هادو لي الا جيتي دابا تشوف لا نورم كتعطيك لا باز اللي خصك ديجا تكون جاي بها. هادشي اللي بغيت انا يفهم ليتيديو منين كتجي داير تقول شنو خصني نعرف راه شنو خص يكون عند داكشي لي زيليمون اللي جيتي بيهم فين خصك تطور ولا تزيد في المعلومات ديالك تبدا بهذا وبار لا سويت تيبانو حوايج اخرى. دونك ملي تنهضروا غادي نشوفوا باغ اكزومبل البسيكوميتري راك علاش تهضر على لا طومبير شنو معنيت ليغ اوميد شنو معنيت طومبيراتور سيش شنو معنيت طومبيراتور اوميد. هادشي حنا ما غاديش نشوفوه ما غاديش نشوفوه بيان سور ما غنشوفوهش اون ديتاي مي غادي ناخذوا دي نوسيون فيهم كيف ما معطيين كيف ما كيهضروا عليهم في لا نورم ولا كيف ما غادي نقدروا نلقاوهم ملي نبغيو نخدموا بهم. الوغ بار لا سويت عندنا لا بارتي دو confort de l'être humain ou le métabolisme humain ou là كنهضروا على généralement على indoor environmental quality كنهضروا على la qualité de l'environnement ou l'intérieur du bâtiment de l'air à l'intérieur. donc هذا شنو خصك تفهم فيه. اول حاجه خاصك ملي تاخذ انت ان بروجي تفهم de quoi il s'agit. واش انت qu'est-ce que vous êtes en train de traiter. واش vous êtes en train de traiter واحد لا زون اللي فيها كو لي سال دارشيف فيها لي زيكيبمون فيها لي بابي باغ اكزومبل او لا واحد لا زون دو ستوك ديال واحد البرودوي او لا انت كتريتي واحد لا بارتي اللي فيها لي زوكيبون او سويفون لاكتيفيتي ديال دوك لي زوكيبون واش كيديروا لو سبور ولا. دونك خصك تفهم لو ميتابوليزم ديال لاتر هيومان وتفهم شنو معنيت ان كونفور ديال ان اتر هيومان. فوالا هذا هو لو سونس اللي بغيت نمشي فيه. وكاين نوتر بارتي دونك كتريتي في هاد لا بارتي هادي لير كونتامينانت بحال في لي لابوراتوار ولا لي بلوك اوبيراتوار وهذا اودرز زودور باغ اكزومبل. وكاين دونك كاين بليزيور سيتوياسيون في هاد لا بارتي ديال الميتابوليزم كما قلت لك على حساب لو تيب دو بروجي اللي انت vous êtes en train de le traiter. ملي كتفهم هاد لي دو غادي انا غنزيد وحده قبل ما ندوز load and energy calculations. انا غادي نزيد وحده غنزيدك ملي كنهضروا على بلان دو ماس كنهضروا على سيتوياسيون جيوغرافيك. ملي كطلب انت ان اركيتكت كطلب له ان بلان دو ماس دونك اوتوماتيكمون تتهضر على لا سيتوياسيون جيوغرافيك. ولا سيتوياسيون جيوغرافيك عندها واحد المعنى شنو هو عندك كنقولوا altitude longitude هذا كلشي كيتجمع كما كنقولوا في لا سيتوياسيون جيوغرافيك. ولكن اللي خصك تعرف بالضبط هما هذوك لي زيليمون منين غادي تجيبهم. دونك كاينين دي لوجيسيال اللي تنخدموا بهم اللي يقدروا يعطيونا ابروكسيماتيفمون ليطا ديال ديك لا زون اللي كنخدموا فيها. باغ اكزومبل كاين الميتيو نورم كاين انرجي بلس كاين بليزيور المهم كاين بليزيور لوجيسيال و سا ديبون لا ميز ا جور اللي كتكون سا ديبون لا باز دو دوني اللي كاينه ديجا في داك اللوجيسيال. من بعد ملي كتكون عارف هاد لي دو زيليمون كدوز لا بارتي ديال لا شارج كومون كالكولي لي شارج تيرميك. دونك في لا شارج تيرميك كتلقى بلي لا شخاي كتهضر على كليماتيك ديزاين انفورميشن هي فوالا هما دخلوها هنا كليماتيك ديزاين انفورميشن. هنا كنهضروا على l'information sur la situation géographique. Voilà. Fenestration, les infiltrations à travers les fenêtres, ventilation and infiltration. هنا كيعاوتاني كيعطيك دي باز على residential cooling and heating load calculations. Donc soit traiter la partie résidentielle ou la non résidentielle tertiaire ou là. Donc تلقى déjà انت جاي وكتجمع في لي باز دو دوني باش غادي تخدم باش توصل منين دير لي شارج ديالك. من بعد غدوز للديزاين. دونك غدوز للديزاين دوز لي سيستيم دو كليماتيزاسيون تعرفهم. دونك خصك تعرف شنو معنيت لا ديفيزيون دير
تعرف شنو معنيت داك ديزاين دونك لي gains ولا لي conduites rectangulaires comment faire une conception par des gains rectangulaires le calcul وهذا pipe sizing donc dimensionnement ديال les tubes les tuyauteries بحال كنهضروا على مثلا الا كنا كنهضروا tuyauterie donc كنهضروا على la partie eau glacée par exemple ولا المهم la partie eau glacée في la climatisation insulation for mechanical systems l'isolation du système mécanique airflow around buildings donc le débit d'air à travers ou là à l'environnement du bâtiment فهمتي خص تعرف كيفاش يعني comment gérer le débit d'air à travers le bâtiment soit من zone لzone soit à travers واحد par exemple donc par exemple خدينا les laboratoires d'incubation راه تيخدموا par exemple en ventilation en cascade donc tu dois maîtriser هذاك le débit d'air اللي غادي يكون من un circuit à un autre circuit donc كما قلنا كتعرف ديجا شنو لو بوزوان ديالك وعلاش غادي تخدم وكيفاش شنو لي زيتاب اللي عندك خصك تعلمهم وعاد باغ لا سويت على حساب لا سبيسيفيكاسيون لا سبيسيفيتي ديال شاك بروجي ديك الساعات انت كتقدر تخرج دي زيليمون بيان كونسونطري ولا بيان فيجي لهداك لو بروجي building envelope ملي كنهضروا على باغ اكزومبل لا سيمولاسيون دونك كاين الناس اللي تيخدموا على لا سيمولاسيون سي اف دي باغ اكزومبل في ديزاين بويلدر عطيت اكزومبل ديزاين بويلدر ولا ايكوتكت اناليزيس هاد لي دو خصك تكون فاهم شنو معنيت ثاني شوفاج واخا كدير لا سيمولاسيون هذا دونك خصك تعرف معنيت لونفلوب ديال الباتيمون دونك ليزولاسيون ديال الباتيمون وتكون فاهم les phénomènes اللي يقدروا يوقعوا ليك soit à travers le transfert thermique les types de transfert thermique la conduction la convection le rayonnement وتكون bien sûr عارف كيفاش دير un contrôle ديال à l'intérieur ديال الباتيمون ملي كنهضروا على les كنهضروا على un mélange du milieu ambiant par exemple donc تدير une simulation هنا ثاني لاشخاي كتعطيك واحد لا بارتي على materials donc شنو هما donc ما بحال نقول les matériaux la matière avec laquelle on travaille donc من بعد ان شاء الله ملي غادي نشرحوا هاد لي نوسيون دو باز غادي نعطيكم فكره على لي لوجيسيال اللي غادي نخدموا بهم في ان تيب دو بروجي تقدروا دابا تختاروا عطوني ان تيب دو بروجي اللي بغيتو نخدموا عليه ensemble on va lancer un fichier اللي غادي نخدموا عليه un exemple واحد une chambre ولا un bureau ولا اللي بغيتو un hangar une salle d'archives à votre choix وغادي نديرو un exemple على de calcul ديال le bilan thermique على le logiciel BlockLoad وغادي نعرفوا en parallèle نعرفوا شنو هو le logiciel BlockLoad par la suite غادي نشوفوا la différence ما بين le logiciel BlockLoad et le app or les analysis programme ومن بعد غادي نشوفوا لو سيستيم دو كليماتيزاسيون باغ اكزومبل نخدموا على سي تي ا ولا شي حاجه بحال هكذا اللي غادي تقدر تخلينا نخدموا بهذا اللوجيسيال ديال PsyChart هذا c'est un logiciel qui nous permet de faire de tracer et de calculer la puissance donc tracer la partie traitement d'air. Il nous permet aussi de calculer la puissance de la batterie froide, la puissance de la batterie chaude. Donc c'est un logiciel très intéressant. وإلا كملنا هادشي ان شاء الله ملي غنكملوه غناخذوا ان اكزامبل دو بروجي اللي غنخدموا عليه ملي غنكملوا هاد لو بروجي ديك الساعات غندوزو ان اوتر لوجيسيال que je vois qui est très intéressant le logiciel ديال HVAC Solution Pro